السلام عليكم ورحمة الله. كثيرين لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. فيديو جديد، عواشركم مبروكات، دخل عليكم بالصحة والسلامة يا ربي. احنا كان عندنا اول رمضان البارح، نتوما الناس المغرب اليوم. كنتمنى يا ربي تكون عواشركم مبروكة ويدخل عليكم هذا الشهر بالصحة والسلامة وبراحة البال يا ربي. خليكم مع الفيديو نشارك معكم حاجات بسيطة من هذا، منها شوربة شوفان ومنها العجينة ديال اللي تقدري تحتاجيها في اي حاجة. المهم هنا درت الشوفان، درت المهم هنا كما كتشوفوا شوربة شوفان راه ساهله. كندير فيها مطيشه، البصله، ربيص ديال الثومه، خزوه وشويه الفلفله وشويه دجاج اللي تنسيه. العطريه كاينين اللي كيديروا فيها غير العطريه مشكله، انا كنحاول ضروري ندخل البزار والسكينجبير وداكشي. المهم درت السكينجبير، البزار، الخرقوم والبهارات المشكله والكمون. ضروري الكمون يكون، ومن الاحسن يكون جديد، تيكون زوين، تعطي واحد النكهه زوينه. المهم هذه بهارات مشكله. وغندير حتى المعجون ديال الطماط حتى هو وصافي، نخليوها تقلى شويه على ما تقلى مزيان وعاد نمرقوها. المهم راه الفيديو انا كنهضر غير باش نشرح لكم. المهم هنا هذا الكمون كنت يلا طاحناه وصافي مليحه كما العاده. ايوا ونخليوها تشحر مزيان وندوزو للعجينه. المهم العجينه راس هنا اللومي والورق الغار اللي ورقه سيدنا موسى.